تلقاو بزاف ديال الناس كيشد ديبلوم دوغ ولا ليسونس وما عندو حتى الفرونسي اللي تخدموا في سونتر دابيل. دونك راه فريمون مشكل كبير. القضيه وما فيها جاوني فو كويستيون في انستغرام ندوي على ليسونس 104 لو نوفو بروغرام ابليكي سور لا ليسونس فوندامونتال اي بروفيسيونيل au Maroc. Dans cette vidéo, c'est un media24.com, boursenews.fnh.ma la présentation du ministre de l'Éducation nationale, Dr Saïd Mzez. اللي كنتي أول مرة كتشوفني هاد لاشين نديرها particulièrement aux étudiants économistes qui veulent exceller dans leurs études. ندوي على study tips, productivity tips. J'enseigne la comptabilité approfondie, les matières de finance audit. كندوي على les grandes écoles et les différentes carrières qu'on peut opter comme étant des économistes. اللي بغيتي plus de vidéos de moi avant de lancer la chaîne et n'oublie pas d'activer la clochette. عندي لكم good news في الاخر ديال لا فيديو, so make sure you stick till the end of the video. Lors de la conférence de presse organisée le jeudi 17 janvier à Rabat, le Dr Mzez a livré à cette occasion des détails intéressants aussi bien sur le futur chantier du ministre que sur les grands défis de l'éducation, à l'instar de اللغة اللي تولي تقرب بها في السوبيريور والمجانية ديال التعليم. Lors de sa présentation d'étape de la vision stratégique 2015-2030 de l'éducation, le ministre Saïd Mzez a mentionné quelques détails importants. Il a dit ce que nous défendons, c'est l'équité en termes de qualité d'enseignement, à ce titre le renforcement de les langues étrangères est l'un des principaux leviers pour atteindre cet objectif, et explique Mzez qui souligne le projet de loi cadre de l'éducation, conformément à la Constitution et les orientations royales et la vision stratégique 2015-2030. وصراحة les statistiques confirment هادشي اللي قال le ministre. Les bacheliers du secteur privé عندهم أكبر taux de réussite في les branches scientifiques. À l'inverse, لقاو 26% des étudiants السنة الأولى في الجامعة ما كيدوزوش حتى l'examen ديال الاس ام بسبب لا بارير ديال لا لونغ. واكثريه الفائقه ما كيجيبوش دي مونسيون ولا دي نوت طالعين بزاف, ماشي حيتاش ما كيخدموش مي جيست بسبب لا لونغ. داكشي علاش خاصك كيف ما كان النيفو ديالك دابا تعطي لا لونغ اهميه كبيره بزاف, حيتاش عليها كلشي في الموند بروفيسيونيل دابا. ناضوا شي وحدين كيقولوا لي فيو كو قرايه الباك كامل اون arabe نديرو supérieur تاوا اون arabe. En réponse à ces voix qui proposent d'arabiser également l'enseignement supérieur dans sa globalité, le ministre Saïd Mzez avertit arabiser le supérieur va isoler le Maroc par rapport à la dynamique internationale. هادشي يفرقنا على la dynamique internationale. On ne produit pas de savoir scientifique en arabe, mais en anglais et en français. Alors vraiment, le produit scientifique كامل كيجرب l'anglais ou français. Ou sur le choix du français plutôt que l'anglais, علاش دابا دايرين français وما دايرينش anglais. Mzez affirme que cela repose uniquement sur les effectifs de professeurs capables de dispenser les matières scientifiques en ces langues. Les profs de français موجودين, les profs d'anglais. هادشي علاش باقا ما تابليكاتش l'anglais. Nous nous orientons davantage vers l'anglais d'ici une dizaine d'années, le temps de former les ressources humaines, précise le ministre. يعني من هنا لقدام تولي l'anglais حاكمه, والانجلي تحل بيبان كثير اللي سيجيتو. دونك خاصنا نعطيو اهميه كبيره. كونسيرنون المجانيه ديال التعليم, راه واحد لقيتها كنسمع كلشي كيقول لا فاك تولي بالفلوس. القضيه وما فيها 500 درهم تولي 500 درهم فري دانسكريبسيون في العام الاول ديال السوبيريور لكل عائله, ماشي لكل بيرسون, وغير لي فامي ايزي. دونك بلا ما تتخيل. Concernant la première année ديال لا فاك, ملي تولي sur 4 ans تكون مركز على لي لونغ و سوفت سكيلز. بزاف ديال الناس سمعوا هاد القضيه قالوا غادي نضيعوا في هذا العام الاول, ولكن راه فريمون لا لونغ ولات عندها لامبورطونس كبيره في لو موند بروفيسيونيل. يوليو يدوزو دي زيكزام و دي تيست دو لونغ باش دوز دوزيام ان, وداك العام تخدم فيه فرونسي و انجلي مزيان, وخاصك تزيد من عندك باش يجيك سوبيريور ساهل وتبني ان كورسوس اكاديميك زوين اللي يسهل عليك ديكروشي احسن لي كارير ان شاء الله. تقراو لي لونغ او ميم طون تخدموا شويه ديال سوفت سكيلز اللي هما هادو جينيرالمون كاين ليدرشيب سكيلز, تيم وورك, كوميونيكيشن سكيلز, بروبلم سولفين سكيلز, work ethic, flexibility, adaptability, interpersonal skills. هادو هما السكيلز اللي كيركزوا عليهم الشركات بزاف باش يخدموا ان كانديدا, اي دونك افوار بليس دو شانس انك تخدم دغيا. حيت لقاو بزاف ديال الناس كيشد ديبلوم دوغ ولا ليسونس وما عندو حتى الفرونسي اللي تخدموا في سونتر دابيل. دونك راه فريمون مشكل كبير. والجود نيوز اللي خليت لكم حتى الاخر ديال الفيديو هي انه هذا القرار ديال ليسونس سور 4 ما غيتابليكا حتى السنه 2020 دونك الناس اللي طالعين لا فاك هذا العام باقيين يقراو ليسونس في 3. استغلوا هادشي اللي قلت لكم وخدموا لي لونغ مزيان باش ديستانغاو على فو كامارات ديال بصح وتنجحوا في فو كورسوس اكاديميك. غود نيوز الاخر هو انه هذا البروغرام ديال ليسونس سور 4 يحل دي زوبورتونيتي ديال انك دير ايشونج تقرا في شي يونيفرسيتي في لوروب ولا برا فابور الا كنتي مكلاسي بارمي لي بروميي. فوالا
فوالا قولوا لي في لي كومونتير اشنو بان لكم في هذا القرار، واش يعاون التعليم ولا لا. ديسي لا كان عندكم اي تساؤل دخلوا عندي الانستغرام، راه كنحاول نجاوب على تو فو كيسيون. حط لي كيسيون ديالك حتى هنا في الفيديو، راه جو في اسيي دو ريبوندر.